في إحدى القرى الريفية كان هناك رجل ثري جدا يعمل في تجارة المواشي، وكان هذا الرجل الثري يعمل لديه راعي، وكان هذا الراعي بارع جدا في عمله، فقد كان يهتم كثيرا بالأغنام، وكان يتقاضى مبلغ 5 دراهم في اليوم، وكان هذا المبلغ بالنسبة للراعي مبلغ مناسبا يمكنه من الإنفاق على أسرته. وفي يوم من الأيام قرر الرجل الثري أن يقوم بالانتقال إلى المدينة الكبيرة، حيث الأرباح سوف تصبح أكبر وأكثر بكثير. وهنا شعر الراعي بالحزن الشديد عندما سمع هذا الخبر، ولكن الرجل الثري قال للراعي: أريدك أن تأتي معي إلى المدينة للعمل معي. رد عليه الراعي البسيط قائلا: أنا أشكرك يا سيدي على ثقتك الغالية، ولكني لا أستطيع أن أنتقل إلى المدينة، فجميع أفراد أسرتي معتادون على العيش بالقرية، ولا أعلم أي شيء عن المدينة، كما أن المعيشة في المدينة تعتبر أكثر غلاء من القرية. وهنا قرر الرجل الثري أن يكافئ الراعي على ما فعله معه طيلة السنوات السابقة التي كان يعمل فيها معه. وجاء اليوم الأخير في العمل، وبعد الانتهاء من رعاية الأغنام، وعندما توجه الراعي إلى الرجل الثري لأخذ الأجر اليومي كما هو معتاد، رأى أن الرجل الثري قد جهز له 100 درهم كمكافأة على مراعاة ضميره خلال الفترة التي عمل بها معه في رعاية الأغنام. وعلى الرغم من أن الراعي لم يكن قد وجد بعد أي عمل آخر، إلا أنه رفض تماما فكرة أخذ أكثر من حقه اليومي وهو 5 دراهم، ورفض الباقي. وشكر الراعي الرجل الثري على تقديره له وانصرف. وبعدها وصل الراعي إلى منزله، وكان مهموما جدا، فهو لم يجد بعد عملا مناسبا يمكنه من العيش بصورة ملائمة. وفي يوم من الأيام سمع الراعي عن تاجر في القرية يقوم بأخذ الأموال من الناس ويشتري لهم بضاعة يبيعونها في الأسواق. فذهب الراعي إلى هذا التاجر وقال له: لا أملك معي سوى 20 درهم، أريدك أن تشتري لي أي شيء أتمكن من بيعه. في البداية رفض التاجر طلب الراعي لأن المبلغ صغير جدا، فالتاجر لا يتعامل إلا مع تجار يبيعون الأشياء الثمينة. في النهاية وافق التاجر على طلب الراعي بسبب شدة إلحاحه عليه، وأخذ 20 درهم وسافر لجلب البضائع. وعندما وصل التاجر إلى المدينة لشراء البضائع، لم يجد أي شيء ثمنها 20 درهم إلا قطة كانت معروضة بهذا السعر. فاشترى التاجر هذه القطة وعاد بها إلى القرية، وعندها تعجب الراعي من هذه القطة، وأخذ يفكر كيف سيقنع أحد بشرائها بأكثر من 20 درهم. ولم يكن يعلم الراعي بأن هذه القطة سوف تأتي إليه بالخير الكثير. استمر الراعي البسيط في رعاية هذه القطة التي أحبته كثيرا بسبب ما كان يفعله لها. فعلى الرغم من حالة الراعي الفقير، إلا أنه كان يحب هذه القطة كثيرا ويهتم بها. وفي يوم من الأيام أتى إلى القرية رجل يطلب مقابلة أي شخص يمتلك قطة في منزله، فأرشده الجميع إلى منزل الراعي. وعندما وصل هذا الرجل الغريب إلى الراعي طلب منه المساعدة، فقد كان يريد أن يأخذ هذه القطة ويضعها بالحقل لتلتهم جميع الفئران التي تفسد المحاصيل الزراعية. وقال الرجل للراعي: سوف أعطيك 30 درهما في اليوم. وهنا شعر الراعي بالسعادة ووافق على الفور. وحينها علم الراعي أن الله عز وجل سوف يكافئ من يراعي ضميره في عمله، وأنه يجب على الإنسان أن يخلص في عمله حتى يكافئه الله تعالى في يوم من الأيام. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.